ما يمكنش هادشي اللي كنشوف. رمانة، عطيني غير فرصة وحدة نتعرفوا على بعضياتنا، كنوعدك غادي تعيشي معايا ملكة. ولكن انا ما بغيتش نتزوج بيك. انا غنصبر عليك حتى تبغي. مالك كتعيطي ليا من الصباح؟ خلعتيني. واش فراسك كنتي غتجبدي ليا الصداع في الخدمة؟ اش وقع كاع؟ وعلاش كتغوت عليا دابا؟ صافي سمح لي صدعتك، انا اللي حماره صونيت ليك. ولدي فريزيتو، راك خدام مزيان ويديك خفيفة تبارك الله، غير هو التليفون راه عارف ممنوع وقت الخدمة، الا كان شي حاجة ضرورية خذ استراحة وقضي غراضك. اسمح لي يا عمي دلاح، ما باغيش نعاود. مالو ما صيفطش ليا باش يعتذر مني؟ واش صافي تخاصم معايا ولا كيفاش؟ ماما تخاصمت مع رمانه البارح. حشومه اوليدي، انت مول العقل، زعما خاصك تجيب ليها شي cadeau وتعتذر منها. زعما تسامح ليا؟ ضروري اوليدي، راه كتبغيك. عمي دلاح، عندي واحد الطالب ولكن حشمت منك. ما تحشمش، غير قول لي شنو خاصتك. الصراحة بغيت شي 1000 درهم تسبيق من ال salaire ديالي، دابا غتكون عندك، غير كون هاني. فريزيتو، خذ الامانة ديالك. الله يطول عمرك يا عمي دلاح، ما عمري نسى لك هاد الخير اللي درتي فيها، راها رزقك هذاك ولدي. الا احتاجيتي شي حاجة اخرى انا معاك. عافاك عطيني شي 3 بيجامات يكونوا مختلفين، وشي جوج سوتيامات، وشي جوج caleçon ديال البنات. مرحبا اسيدي، شي حاجة اخرى؟ زيدني شي ريحه تكون زوينة، وجمع ليا كلشي فشي sac. الو رمانه، ممكن تنزلي عندي؟ عندي ليك واحد المفاجاة. رمانه، جبت لك واحد ال cadeau بسيط. واو، ناري شحال زوين، فرحتيني بزاف، انا نسيتو، شكرا. تستاهلي ما حسن. ان شاء الله رمانه يعجب هادشي شريت ليها وتسامح ليها، واخا القضية محزوقه وما كاينين فلوس، ولكن رمانتي تستاهل نتسلف على قبلها. غيجي واحد النهار ندير حتى انا الفلوس ونشري ليها اللي بغات. ما يمكنش هادشي اللي كنشوف. واش بدلتني رمانه بواحد عنده الفلوس بهاد السرعة؟